وعاود دور لي صبعك. كل يوم ندير لك حلقة، كل يوم نكشفك ب dossier. عاود دور الصبع، كل يوم ندير لك dossier. ما تقوليش باللي الباص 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 الباص، مكتب وبيرو، مكتب وكرسي، زعما صاي راك محمي، زعما راه عندك حيط صحيح، راه عندك راك بيطون صحيح. ما تخلعنيش، تخلعنيش، ما تخلعنيش، ما تخلعنيش. Tu m'as compris؟ راك فهمت؟ انت داب ما تفهمش. انت كون جيت تفهم اصلا ما تبانش عليك، ما تبان عليك باللي راك درت، راك فعلت، راك عملت، ما تبان عليك ودير live. انت ما تفهمش. مالا نروح نقول لك يا ولدي كريم، الباص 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 تاعك اللي راه شاد البيرو، شاد الكرسي، زعما ياك وباين، ما يخوفنيش. كي صباح الخير كلش نحطه، اللي شاف واللي ما شافش. هذاك الصبع اللي راك تدور لي فيه كي من هكا، قلبه وقعد عليه، لا ينقشك. شد ال compte تاعك يا دار ما دخلك شر. انا في حدي وانتم في حدكم. تدخلوها من دبي، تدخلوها على المغرب، الله يسهل، تجيبوا حالة اجتماع. ال record اللي حطيته ضروك، ال record اللي حطيته ضروك يبين باللي مزغنا ندخل الدراهم منا تبا ولا غير un message important à passer. والله يا خوتي جماعة لا يدوروا في التيك توك، لا مدايرين في التيك توك، لا مدايرين اهمية بزاف في الحياة. نقول لكم حاجة، surtout هذا ال message للمشاهدين، لا تجعلوا من الحمقى مشاهير. والله يا خوتي لا تجعلوا من الحمقى والفاسقين مشاهير، surtout البنات. هباك البنات يتبعوا بزاف هذا النوع. مزقنا الجندي وال big boss، ال big boss اللي قاع في البيرو، ال big boss. Équipe à part ça مكتوبة لاباس الحمد لله. مع بعضكم كليكة تبينوش، واحد يجبد واحد. انت فارس خدمتك وحدها وانت كريم خدمتك وحدها، ما تخلطوش الخدامي في بعضهم وما تبانوش مع بعضاكم. كل واحد يشد ال côté تاعه، نبانو في ال privé، واحد ما يعرف على واحد شيء. نديرو قعدة شابة في ال privé، في الفيلات كيما راكم دارين تتلاقاو، ضحكة، لعبة، sniffage وسهرة. هاي انت في الشك، هو في البحر، وتلاقيتو مع بعضاكم. قوليها للحمار يقول لك ار. هلا تبغوا تنوضوا بكلمة ار؟ هلا تبغوا ديروا كليكة واحد يجركم كاع؟ علاش ما تبانوش؟ ما توريش طريقك وين راهي، لا يصادة حمراء ولا يصادة خضراء ولا يصادة للشرق ولا يصادة للغرب. ما نعرفهش هذاك الانسان، والله ما نعرفه. هذاك الانسان حثالة، كارولين فاسقة. هادو الصوالح ما يبغولهمش التهرهير، وما يبغولهمش انسان مهرهر، وما يبغولهمش انسان يبين باللي راه يبانت عليه.